امينه، دي معك كاباكي رايح الحمام. تقعد بيا منور، رايحة الحمام دايا قوجا فاليزا. هذه قوجه، هذه راكي دي معك conteneur تاع قش، راكي رايحة غضبانه؟ لا. ني رايحة نشوف بابا، راهو شوية مريض. او باباك مريض، سبحان الله العظيم. كاين خوك هذاك حمو، هاي قابل بوه. منور، نروح نطيب له لقمة سخونة، نغسل المواعن، نفتح التيق. ويونس والياس يروحوا معاك؟ لا لا، يريحوا معاك. واش راك تقول؟ لا، سبحان الله، كي ولادي. لا، غير قلت زعما كان معاهم موالفينك، هذا ما كان. لا لا، الله يسلمك، انا خممت في كلش، انا طيبت لكم وحطيت لكم كلش في الفريجيدير، سخنوا كولو. قولي لي باش راه مريض؟ راهو في حاله بلا غريب. شوفي، ما تقلقي ما والو، سعفيني ولا هيك جوج حبات هذوك تاع التشينا، هذوك الطابس هذيك المرة، ويدير شوية راس الحانوت وشوية خل، غادي يولي ينقص كالعود. فينيغرات يا اخي. انا رايحة، تهلا. حوسي، هذوك راهم كيما ولادي، ها يونس وها الياس، هذوك هما عينيا. ربي يفرحك، انا رايحة. ها؟ انا رايحة. يا رب العالمين، سمع واش كاع يعقل، واحد كبير ماشي عقل. طاش ديري؟ ركبي من عندك وكي تجي نتحاسبوا. شنو فرحتني. سلمي عليه وقول له يغطي روحها مليح. والله اللي يذوب في الفم. شوفوا اني قلشتكم الليلة، هذا تكون شوية سلطة بالطماطيس، البطاطا والستيك. هيا بسم الله. منور، الا كان راك على الماكلة كانت واجدة. ها، الله يخلف على ماما. الله يخلف على ماما، المنور مسكين ما دار والو. ايا كولوا ما تكتروش الهضرة. الياس، الثقة تاع الشومبرا نسيتها محلولة، راه تقرغب. منور، راني خايف. خايف؟ علاش خايف؟ عندك الصح، لا تخاف، انا تاني راني خايف. ماشي تبان لي دارنا مسكونة. شو وصلتنا ماما؟ مشي قالت ما تجبدوش على هاد السيرة وسيتو مع منور. ماني فاهم والو، شاكو تهضروا شاكو تهضروا، فهموني شكاين شكاين. عاودي ما كان والو، كول كول. كيف انا اكل اسيدي؟ ولدي قولي شكاين. شو منور؟ غادي نحكوا لك، بصح توعدني ما تقولش لماما. زعما الا قلت لها حاجة، هي قولي قولي شكاين. اسكت فرطط، اسكت تاكل البطاطا، اسكت. قولي قولي ولدي شكاين. قبل ما نسكنوا في هذه الدار كانت مقبره. مقبره؟ وندفن فيها واحد السحار سموه كرباس. سحار كرباس؟ واش l'atelier اللي راك خدام فيها كان يرقد فيها. عاودي لا الياس، اما كانش يرقد فيها، كان داير فيها بيرو. سكتنا كي البيرو كي الفيلا، المهم كرباس راه هنا. وكل عام 25 في الشهر يجروا صوالح غراب. كيسموه كيسموه؟ كرباس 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 كرباس. اليوم غادي ما يخليناش لاباس. الياس. ها يونس مالك؟ الياس خويا، هذا الفيلم تاع الخوف شباب. هذا الغول يخرج في الفيلا ياكل غير كبار. الياس. وا منور. قول لي هذاك اللي يخرج هنا قلت لي في الدار كيسموه حقا؟ كرباس كرباس. كرباس، باقي نسيت نسيت فكرتني به. قول لي حقا وين تيجي وين؟ بالاثنين 25 كل شهر. بابا نسقسيك، حق اليوم رانا 24 في الشهر ياك؟ لا النور 25. شوف، ماشي البيدو اللي كنا حاطينها فوق ال potager؟ لا النور هذا كرباس راه في كوزينيتو. في الكوزينة حق هنا ما يجيش كاين الضو. كرباس ولدي، على ما تقربوش علينا هذا الفيلم ديرنا حاجة تاع ضحك، هذاك شوية راه الخوف راه في الدار. لا لا منور، الخوف مليح مليح. منور. على بالك عطشت، بخل عا روح جيب لي كاس ماء. مين؟ ها كوزينه. لا كوزينه، على بالك انا مريض مش نجم نتمشى. روح ولدي انت صغير، روح الكوزينة وكاش حاجة الغالية، انا راني نقرا لك هنا. هاودي انا صغير نخاف. والله غير الصغار يخافوا والكبار ثاني يخافوا ولدي. صح نروحوا في زوج. الياس تجي معانا؟ لا منور غير روح، راني concentré. روح راني جاي موراك، روح سبقني، روح دوك نلحقك، روح. هيا صح راني رايح وما طولش بزاف. روح. شحال رانا اليوم في الشهر قلت لك؟ 25 منور. 25. شوف راني مهود الكوزينة، حنا نقولوا الا طولنا هايط la police. نور ما عنديش كريدي. معليش BPM. قرا الاخر الياس، قرا ولد. ها بن عمي، والله سيدي لا خلعوني خلعه كبيرة. بصح انا كون جا عندي العقل هذا الوقت مازال فيه الغول والغوله. طلعنا لك الشيطان واحد يحط راسه. امينه جاتو وانا ما على باليش. امينه امينه هيا نوضي تعشي. انت شكون؟ بوخرباش. ابو كرباس، والله انا غادي ابو كرباس. شارك دير هنا؟ انا جيت فايت طيحت صومي، جيت نحوس عليها. صومي في داري باغي تستعمروني. على بالي على بالي على بالي امينه واعرة هي. انا خطيري والله، انا خطيري. شوف تخرج من الدار تخرج لك عمرك. وانت تخرج؟ انا ما عمري ما خارج. تروح للصالة direct ترقد. خرج. وهاني خارج. صباح الخير. خرج. هذا مخدم مليح، رقد مني. والله غير مليح، خلى الشومبرا وجاي راقد لي في الصالون. عورتكم يا منور. منور هيا نوض بركا ما تنازع، نوض. وش بيك؟ يا راني بيت permanence مع هاد القرباس، خلاني نرقد. والله غير ربحت، جايب لي صحابك يرقدوا لي في الشومبرا. هايلة هذه. يا ماشي رجاله امينه، خليني نفهمك. هذا قرباس الصفة تاعه صفة تاع شادي، بصح هو يهضر على بالك بلي سقساني عليك. علاش كوري لا تهضر؟ هذا موضة اللي كان ساكن قبلكم، وانتم ديتو له داره وانا خلص. اوا منور خلاص، بديت تتلف وبديت تهبل ورحت فيها على بالك. امينه شوفي ولادك، بالك يكون كلا واحد فيهم. انا نقولها لك هذا نهار برك يا اخي. صحة انا رايحة نشوف. يا ما هباش امينه، ها عصي روحك يا البارح شوية كل دراع. على بيها منور كان خايف من قرباس. قرباس قرباس قرباس، انت امينه خرجي خرجي قرباس، بعدين ليا بعدين ليا. مس مس طريقي ماشي صح، بلاستيك مس. يا تاع بلاستيك. ايه تاع بلاستيك. ها هو انا بيت قاعد كاع الليل ياك. حاب نحكي لك حكايته. هذا تاع بابا طول في كرنفال بريزيل، وانا كنت نخلع به الدراري كي كانوا صغار باش يرقدوا. هذا ما كان. والله لا غاية، انت تخوفي وهم يخوفوني. هاكا يونس والياس فتعرفوا فيا حلوة، بالك فيا la tension. الياس يا ضرب partie تاع البارح. هادي راه غادي كي درنا لكم؟ كي درتو لنا دوك تشوف ال retour، دوك تشوف غادي نجيب لكم 5-0 كيما قال لك، يا لا لالو يا لا لالو، كريستيانو ما فهم والو. هاي كريستيانو تهضر عليه كي دار لهم حبه زوج عطاها كك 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 يا مالها كرباس. كرباس بسم الله الرحمن الرحيم. والله ما نعمل بكرباس، والله ما نعمل بكرباس. لا في الجبرة والله لا في الجبرة والله. وكرباس يخرج 25 في الشهر. منور.